فاطمة الكامل اللي خرجت امس في اتجاه الدار نتاعكم في البيضة. كيفاش خرجت؟ وقتاش خرجت؟ ولواش خرجت؟ خرجت ب4:16 بالنهار. حبيت تبات معاه غادي. انتم ما زلتوا ما تسكنوش فيه المستشفى الدار نتاعكم؟ وباباها يخدم غادي باتها. هزت العشاء. كي وصلت هي غادي قالت له بابا من بعد، قال لها لا بنتي برا روحي. يجيبك من هنا في الطريق ما تخافيش، يجيبك الطريق الدخلاني وبرا. روحت جابت ثنية خرجت على طريق من اثنين. هي منطقة ريفية البلاصة. منطقة ريفية. فيها السكان. ما فيهاش. ثم دار جديدة يبنوا فيها وانا غسلت وين كان جرت غسلتها هي دار كيف يبنوا فيها. وانتم كيفاش عرفتوا اللي هي خطفت؟ هي عملت لي تليفون. وقتاش بالضبط عملت لك التليفون؟ 7:07 خذت تليفون بيني وبينها. استغفر الله، 6:07. 6:07 خذت تليفون بيني. قالت ايام يجروا في جورجتي. قالت ايام انا نجري حفيانة، ترى شكون يجري في جورجتي؟ وزوز قداش من واحد؟ وقطع التليفون. قداش من واحد؟ هو اللي يجري في جورتها، حسب جورتها واحد. وثم كرهبة، الكرهبة مشت مع الطريق ودارت من هكا وين دار بعجيرة وخرجت هي على الكياس ضبطتها. حاولتوا بعد اللي تتصلوا ما جاوبتش. ليلة كاملة وحنا نحاولوا باش نتصلوا ما جاوبتش. 10 اليوم تاع الصباح حل التليفون طلبت اختي. الشرطة شنو عملت بالضبط؟ شنو قال لي أول مرة، قال لي شكون قال لك خطفت، وبعد تالي قال لي لا ما عندناش حق نمشي نشوف. قلت لك انا جيت بارادتها تمشي تجري من غادي لهني، تمشي حفيانه في المغرب شنو تدير عليه مثنيه ما تعرفهاش تدير عليا، تمشي بارادتها. قالت له انت الساعة ما حققتش باش تتحدث الحديث هذا، ونصبها اختك انت ولا بنتك، علاش تتحدث في الحديث هذا؟ قالت له وهي الساعة كان خرجت بارادتها ما تكلمش امي وتقول لها يوم يجري في جورتي، شكون يجري في جورتي وانا نجري حفيانه. يحسهم بربي خويا العرب تو مازال يحس، ما عادش حد يحس. شنو اخر حاجة لبستها؟ Chemise orangée و veste costume noir مع سروال جين. ايه كيفاش؟ هي الجرة نتاع ال basket هيك اللي تمشي. معناها كانت واضحة الصباح. الصباح كانت واضحة bien هيك كيفاش الجرة هيك rayée وجرة ساقا. كلمت امي ما في بالناش بها مخطوفة جملة. في المركز قالت لها غير تعالى شوفها. قالت لي لا ما نمشيش معاك ما يخرجش. الجرة قالت لها راهي واضحة. معناها تتصوري انت اللي هم عطاها تليفون قال لها كلمي امك معناها باش تطمن عليك. أنا نحب ما نزلتش من التليفون حتى عطيتها للشرطة وهزوني وطلبوها من ال fixe. هي juste كلمتك وبعد تالي سكر. كلمة أختي. كلمة أختها ايه؟ سكرت. قالت لي بلاصة بعيدة ما نقدرش نحكي توا. بعدين قالت لي سلمي لي على أهلي، قلت لها أمك مشغولة عليك وباباك شوي. قالت لي سلمي لي عليهم، هاي كان قدرت نكلمك هكا وعلقت التليفون. بعدين طلبت أمي وطلبت أني ما تو مسكر. نتكلم قالت لي حاجة ترد عليك زي في حاجة مخلقية. إيكو صغير. نحب نقول لهم حاجتنا بحد شيء منهم كان اختي، ما حنا بنشكو بيهم لحاجتنا بشيء غير رجعوا لنا اختي.